ولسه مكملين كلامنا مع الدكتور أحمد ياسين، مدرس الأنف والأذن والحنجرة في جامعة اسكندرية واستشاري جراحات علاج الشخير. الحقيقة احنا شفنا تقرير لطيف قوي وبعدا عن الكوميديا اللي فيه، لكن الحقيقة واضح انها مشكلة ومشكلة عند ناس كتير، وكل واحد يا اما هو يا اما يعرف حد قريب له. فرأيك ايه يا دكتور في التقرير ده؟ يعني الحقيقة شايفك كنت متفاعل معاه يعني. انا كنت عايز اقول لحضرتك، هو في برضه كونسبت او يعني مفهوم عند الناس كتير ان اللي بيشخر عنده لحميه. ايوه، وده كان زمان يعني، يمكن الكلام ده مظبوط او يطبق فعلا في الاطفال. يعني فعلا معظم السبب الشخير في الاطفال اللحميه. في الكبار لا. قعدنا سنين طويله كنا متخيلين برضو ان سبب الشخير بس سقف الحلق، زي ما حتى ما جه في الانيميشن في الاول ان سقف الحلق بيبقى تحت او بيسموه نازل شويه لتحت مرتخي فبيتذبذب. احنا كنا بنعمل عمليه حتى زمان، العمليه دي كنا بنشيل فيها جزء من سقف الحلق. العمليه دي زمان كنا لقينا ان نسبه نجاح العمليه دي لا يتعدى 50%. يعني زي طص كده، هو واحد ينجح وواحد يفشل، اللي هي حاجه كده. دي واحده مثلا فور اكزامبل منها. ما قبل العمليه وما بعد العمليه. وما بعدها انه شلت حته من سقف الحلق، يتشال اللوز ويتشال حته من سقف الحلق واللهاه اللي هي الجزء اللي نازل لتحت ده. العمليه دي كان نسبه نجاحها مش عاليه قوي، لدرجه ان في ناس كتير حتى في التقرير قال لا عمليات لا ويا ريت يلاقوا علاج للموضوع ده. هو لان احنا ابتدينا بقى ندرس الموضوع اكتر، لقينا ان في مشاكل تانية غير بس سقف الحلق هي اللي بتسبب الشخير. ده ياخدنا بقى للاسباب. انا عايز الاسباب بالتفصيل عشان كل واحد يمكن يعرف هو قريب من انهي سبب يعني. في اسباب عامه في شكل الجسم من بره، يعني دايما نقول ان السمنه او الكرش مثلا، يعني الجسم كله لما يبقى زياده في الوزن ده بيزود الشخير او الانسداد. ليه؟ لان هو الدهون ما بتتراكمش بس في الكرش، بتتراكم برضو في الرقبه هنا اهو، بتتراكم جوه اللسان نفسه، فكل ده بيكبر المنطقه دهيت، بتخليها ضيقه، بيغير التشريح بتاع المنطقه فيخلق بقى مسارات معينه تعمل صوت الشخير بالظبط. فده احد الاسباب. حتى احنا كنا دايما نقول ان اللي بيلبس قميص مقاسه اكتر من 17 ونص 18 وطالع، ده مساحه الرقبه بتاعته عاليه، ده غالبا عنده شخير او انسداد في التنفس اثناء حاجه كده يعني عاميه كده. الحاجه الثانيه، في حاجتين باطنيتين احنا بنتاكد ان المريض دوت ما عندوش، يعني مش ما عندوش المرضين دول علشان ممكن يؤدوا للشخير. نقص افراز هرمون الثايروكسين اللي هو في الغده الدرقيه، كسل الغده الدرقيه يعني. وارتجاع المريء. الناس اللي عندها ارتجاع في المريء، اللي هو بياكل وينام على طول دوت، الحامض اللي تحت ده بيطلع بيخلي المنطقه دي تورم. او اللي عنده نقص في الهرمون بتاع الثايروكسين ده هو بتاع الغده الدرقيه، برضه بيخلي المنطقه دي ورمه، بتضيق. نفس الفكره، بيؤدي الى الهواء بيعدي في الورم يضغط، يوم المجرى يضيق، يوم يعمل صوت، يروح مشخر. تمام. فاحنا لو عالجنا دول، اللي يروح عنده يروح الشخير ممكن سيمبل يعني من يخس في الوزن، لو عنده نقص في الهرمون يظبط الغده الدرقيه ويعالج معدته ويعالج المعده. ده في الاول، كل ده يوقف. ده كل ده ممكن كده دخلنا في جراحه ولا اي حاجه. ده يمكن ده العلاج الدوائي في الاول. نيجي بعد كده بقى للمنطقه دهيت. في اي حاجه بقى تؤدي الى انسداد في المجرى ده يؤدي الى الشخير. من اول الانف. الانف ممكن اي حاجه تسبب انسداد في الانف، لغايه سقف الحلق، لغايه اللسان، لغايه الحنجره. زي ما بقول لحضرتك، احنا كنا في الاول متخيلين هو سقف الحلق بس او اللحميه بس، ولكن احنا لما لقينا ان نسب النجاح بتاع العمليات دي مش عالي قوي، ابتدينا نعمل للناس دي مناظير اثناء النوم. يعني لان هو ده بقى اللي بيسموه منظار النوم. منظار النوم. وتعرف تعمل منظار وهو نايم؟ وهو نايم. ازاي بقى؟ كان اول لما ظهر المنظار دوت كان يخلوا المريض يفضل صاحي لمده يومين، بحيث ان هو يجي على اليوم الثالث خلاص يغمى عليه، خلاص عايز ينام، فيستحمل المنظار وهو داخل. وان كان احنا جربنا الموضوع دهوت لقيناه مش ناجح، لان المنظار بنثبته في السرير وبنطلع بره ونسيب المريض ينام، يتحرك الصوره تروح، نيجي نظبط المنظار هو يصحى. فبقينا وصلنا للطريقه ان احنا ندي للمريض دواء، الدواء دهوت يخليه ينام زي بالظبط ما هو نايم في البيت مده 10 دقائق، مش تخدير، لنوع من التهدئه كده، منوم خفيف بالظبط، ويبدا العضلات ترتخي زي اللي بيحصل. وانت بقى تتفرج واحنا شايفين بقى جوه ايه اللي بيحصل بالظبط. لقينا في اسباب كتير غير سقف الحلق. لقينا ان جدار البلعوم هو ممكن يتطبق من الجنب، لسان المزمار اللي في الحنجره يقفل، اللسان نفسه يبقى كبير. اكتشفتوا بقى كل الحاجات اللي بتتدخل بالظبط.
كان في الاول برضو كنا بنشوف الحاجات دي ومش عارفين نعالجها ازاي، ما فيش عمليات تصلح الكلام. ابتدى الموضوع يتطور والتكنولوجي تعلى قوي لغايه لما ابتدينا نصلح كل حاجه من الحاجات دي. طيب ده يدخلنا بقى لموضوع دراسه النوم. أوكي. وحاجه بقى اسمها السليب لاب اللي هو معمل النوم. وده موجود ومش في تخصصكم انتوا بس، بالظبط، بيخدم تخصصات كتير. بالظبط. يعني الامراض الصدريه من اوائل الناس اللي اشتغلت في معمل النوم طبعا. الامراض اللي هو النفسيه والعصبيه. واحنا يمكن انف واذن معاهم ان احنا نشخص. الهدف من دراسه النوم غير منظار النوم. منظار النوم بيشوف المنظر ايه اللي جوه وايه اللي بيعمل الصوت وايه اللي بيتهز وايه اللي بيتسد كل حاجه. لكن دراسه النوم هي بتفرق هل دوت عنده شخير فقط ولا شخير مع انسداد في التنفس اثناء النوم. اللي هو الاخطر بقى دوت. احنا عندنا صوره المعمل ده لما بيدرس يعني يمكن الصوره دي هو في ناس كتير متخيله ان دراسه النوم دي حاجات صعبه قوي وحاجات هتخش جوه جسمي وابر وحاجات. ده يمكن منظر لحاجه. يمكن هم في كذا ليفل من دراسه النوم، كذا مستوى. ده يمكن اضعف مستوى وان كنا بنستخدمه في السكريننج في ان احنا مفيد ان هو يكتشف الحالات وتعمل عليها دراسات اكتر. بالظبط كده. ولقينا ان الحاجات ان الدراسات اللي هي دي زي الساعه كده المريض ممكن يلبسها في البيت عنده. دي تقول لنا هل هو غالبا عنده اختناق ولا هو بس بيشخر بس. ولما درسنا الفرق ما بين دي وبين الدراسه الكامله بتاعه النوم اللي هو يبقى فيه واحد قاعد بيتفرج عليه وهو نايم، اللي هي ليفل 1 اول واحده ديت، لقينا ان تقريبا هم زي بعض حوالي 80% من الريزلتس. تمام. فده يخلينا ان في 20% يعني لما المريض يشتكي واحنا نلاقي النتيجه مش صح نعمل له اختبار اقوى. لكن لو الاثنين متشابهين ممكن على الاقل يعني كسكريننج يعني كمسح كعينه مسح بحيث اطلع الحالات اللي تستاهل ابحاث اكتر واكتر. طيب هل في علاج للشخير قبل الجراحه او بدون جراحه؟ الاول قلنا هنتلافى الاسباب اللي هي نقلل الوزن، او ادويه بتاعه المعده اللي تمنع الحمض الغده الدرقيه. ولو في حاجه في الانف ممكن تتعالج بقى بقى حساسيه في الانف، مشاكل برد، تضخم غضاريف في الانف لو ممكن تتعالج. الناس اللي على طول مناخيرهم مسدوده ده موضوع تاني هنبقى نتكلم عليه، اللي هو حساسية الأنف واستعمال النقط والبخاخات وكده. طيب نخش بقى في الجراحات. وحضرتك أنا أعرف إن أنت متخصص فيها ورحت بلاد مختلفة زي إيطاليا وأمريكا وفرنسا ورجعت لنا بقى بمجموعة حاجات حديثة في جراحات علاج الشخير. احكي لنا بقى عنها. هو أهم حاجة في علاج الشخير التشخيص. تمام. وانس ان احنا عرفنا الصوت طالع منين او لو في انسداد في التنفس السدد جاي منين بالمنظار اللي بنعمله اثناء النوم وبدراسه النوم نقدر نوصل للعلاج. يمكن مشهور قوي ان العلاج ان احنا دكاتره الصدريه او المخ والاعصاب بيدوا للمريض جهاز اسمه سي باب بينام بيه. الجهاز ده نجاحه 100%، بس كل مشكلته لغايه دلوقتي في العالم كله ان المريض يرضى ان هو يستخدم ان هو ينام بجهاز كده محطوط عليه. بالظبط. انا لا انكر ان في بعض الناس انا بقول له ما انت ما ينفعش ليك عمليه، لان يمكن حالته الصحيه ما تنفعش ياخد تخدير او هتبقى العمليه خطر او خايف او هو خايف او كده او وزنه زياده قوي فمحتاج لازم يخس الاول، فاقول له ياخد الجهاز. فده الجهاز ده يعني لا غبار عليه، ولكن احنا بنحاول نصلح الناس اللي هم مش هيقدروا يستخدموا الجهاز بدل ما نقول لهم خلاص ما فيش اوبشن وتعايش بيه. فان احنا نحاول نصلح كل المجرى دهوت من الداخل. ودي اللي احنا بنسميها المالتي ليفل سيرجري، اللي هو جراحات متعدده المستويات من اول الانف لغايه سقف الحلق والبلعوم للسان لغايه الحنجره. احنا كل دوت من جوه، يعني ان احنا نوصل نصلح كل دوت من الداخل. معظم الناس اللي بيبقى عندها مشكله سد مجرى التنفس زي ممكن التضخم اللوزتين، تضخم اللحميه، تضخم غضاريف حاجه واضحه قدامي واقدر لو شلتها او اوسع السكه، اوسع الدنيا. هو بيحس بتحسن رائع ومش محتاج بقى يلبس جهاز خالص. انا من غير قطع كلامك لسه حفيدي 4 سنين كان بيشخر بشكل غير طبيعي، ففعلا كانت اللحميه كبيره واللوز كبيره وعملهم له
اختفى الصوت لدرجه ابني بيقلق يقوم يتاكد إن هو انه نايم متنفس، لان هو كان علامه نومه انه يسمع صوت الشخير. بالظبط بالظبط. هو نفس الفكره في الكبار. طبعا العمليات الكبيره اللي بنعملها في الكبار ما بنعملهاش في الاطفال. الاطفال معظمهم اللوز واللحميه، لكن في الكبار بنقدر بقى ان احنا نغير شكل البلعوم من جوه، نشد سقف الحلق من غير ما نشيل منه حاجه. اللسان نفسه بقينا نقدر نصغره من جوه باجهزه زي الليزر وزي الكوبليتور والحاجات دي اجهزه. ده بيقولوا لي في جهاز معانا صورته، بيقولوا بيتحط برضه من الداخل، فبرضه حضرتك يمكن دي بقى ان شاء الله تشوف الصوره كده وتعلق لنا عليه ده ان شاء الله المستقبل. الجهاز ده انا اتعلمت عليه كان في كاليفورنيا. اسمه انسباير سيستم. هو الجهاز دوت بيتعمل مش للناس اللي بتشخر بس، للناس اللي هي بتتخنق اثناء النوم. هو عباره عن حاجه بتتحط في الصدر، بتتزرع كده هو جوه العضلات بتاعت الصدر، وليها سلك صغير بيتزرع جوه عضلات تحت، وفي حاجه بتحفز الاعصاب اللي موجوده فوق. اول لما المريض يبدا يتخنق او يضيق النفس، يحفز الاعصاب اللي مسؤوله عن مجرى التنفس العلوي دهوت، تزق اللسان لقدام وتزق سقف الحلق لقدام، تفتح النفس. وهنا ما يحتاجش يصحى، ما يصحاش، مش هيصحى. هنا العين خف تماما. خف تماما. انا يعني كنت متخيل ان الحاجات دي نظريه ما بتتعملش خالص، بس لقيتها لا، ده بتحصل. لقيتهم وبيركبوها وناس كبيره في السن، يعني ناس كبيره بتعمل العمليه دي. كنت متخيل لا، دي عمليه كبيره. هو بيبقى حاجات جرح صغير في الرقبه، جرح صغير في الصدر، جرح صغير في تحت، والمريض خف تماما، ومش حاسس ان في حاجه جوه، ويفضل بيه طول عمره. هو كانه حط زي اللي هم بقى الاطفال اللي بتركب القوقعه عشان تسمع بيها، مع الاختلاف طبعا. ده بيركبه ويفضل ما يتخنقش بيه طول عمره. اعتقد ده يمكن مستقبل يوصل. طيب حضرتك بتحدد بقى نوعيه العمليه ازاي؟ يعني ايه العمليه المطلوبه للمريض ده؟ بالمنظار وبالسليب لاب. السليب لاب اللي هو الاختبار بتاع معمل النوم والمنظار. معمل النوم لو بين ان الشخير هو شخير بس من غير اختناق او اختناق بسيط، في الحاله دي احنا ممكن نعمل للمريض عمليات حتى بنج موضعي، يعني ان احنا نشد سقف الحلق بتدخل من خلال الفم والبقى مريض صاحي. ممكن نصغر غضاريف الانف والمريض صاحي، ممكن نصغر اللسان نفسه والمريض صاحي. كل ده لو هو درجه بسيطه ولو العيان يعني يقدر يتحمل. لكن لو بين معمل النوم ان درجه الانسداد عاليه قوي، ولقينا بالمنظار اماكن كثيره بتتسد، دي لازم بقى نفتح كل مكان من خلال تدخل من خلال الفم او من خلال الانف، ما في. لكن كلها عمليات مقدور عليها ومش خطيره يعني. لا مش خطيره. يعني المريض ممكن يروح في نفس اليوم، بالكثير قوي يقعد تاني يوم. لو بيتخنق درجه كبيره قوي وهو حالته يعني خطر او عنده بقى مشاكل في القلب او كده، هو ممكن يخش ليله واحده بس العنايه المركزه كملاحظه، يعني مش كحاجه، وتاني يوم يبدا يروح. وتقدر تحدد له قبل العمليه نسبه التحسن هتبقى قد ايه؟ تقدر تديله نسبه؟ اقدر اقول له ان انت غالبا نسبه النجاح 80%، لا نسبه النجاح 60%. حسب الاسباب اللي انت شايفها، وقد ايه هتقدر تتحكم فيها، وحسب وزنه وحسب سنه، وحسب لو معاه ضغط او سكر او امراض في القلب او كده، يعني بتبقى زي. هل كل ما تقدم السن بتبقى النتائج اقل؟ هو دايما احنا نقول النتيجه بتبقى حلوه قوي لو المريض بالكشف كده وهو صاحي باين فيه سبب للسدد، زي غضاريف الانف تبقى كبيره قوي، زي اللوزتين تبقوا كبار قوي، اللسان كبير قوي، يعني هو صاحي. بتبقى حاله مباشره ستريت فورد. ده وانس ان احنا شلنا ده هيتحسن على طول. لكن في ساعات بنكشف على المريض ونلاقيه سليم خالص ما فيهوش اي حاجه، زي حد في التقرير قال، رحت للدكتور قال لي انت كويس ما عندكش حاجه. ده بقى لما بينام وبنعمل له منظار النوم، عايز تدوير ده بالظبط، يبدا ينسد. ده بقى بتبقى نسبه نجاح اقل طبعا. في جهاز تاني برضو معانا صورته، عايزين نعرف برضو ايه علاقته بالعلاج الجهاز دوت الروبوت. ده الروبوت ده حاجات المستقبل، الروبوتك سيرجري اللي هو انسان آلي، انسان زي ما حضرتك شايف 4 دراعات. الاربع دراعات دول ممكن يدخلوا من خلال الفم، من خلال البق، بيبقوا صغيرين قوي، وممكن يخش معاهم كمان 2 تانيين، يعني ممكن يبقى يخش 6 انسترومنت من خلال الفم، 6 آلات من خلال الفم، ويشتغل بيها على اللسان او على سقف الحلق او على الحنجره من الداخل. الدكتور هو بقى اللي بيتحكم في الكلام ده من غرفه كنترول بعيده خالص عن الجهاز ده، هو ويخش يعمل العمليه اهو.
ويخش يعمل العمليه بالظبط. بالظبط. انا اشتغلت على الجهاز دهوت بنفسي، لما حضرتك بتحط يا دوب بس كانك الراس تخش. باصص انت. باصص كده، هو زي العين اللي هو شايفها جوه، وحضرتك بتحركه زي والروبوت هو الأتاري كده. ايدك. والروبوت هو ايدي. اه وبيتحرك كده، يتحرك كده، يتحرك كده، يتحرك تمام كده. تمام. ايه تاني في؟ باي ذا واي الروبوت اسف لو قطع كلام حضرتك، هو موجود في مصر. مم. في روبوت موجود في معهد الاورام هنا في القاهره، بس بيستخدم اساسا لجراحات المسالك عشان البروستاتا او كده. لسه ما اشتغلناش بيه في الانف والاذن. بس طيب. هو تمام. هيجي. طيب العمليات بتاعت الشخير دي ممكن الحاله ترجع تاني؟ يعني نسبه رجوعها بعد العمليات قد ايه؟ والله على حسب برضو التشخيص في الاول. لو هو زي ما بقول لحضرتك كان زمان كان معظم العمليات كلها احنا بنشيل يعني نشيل سقف الحلق، نشيل اللوز، نشيل. دلوقتي على قد ما نقدر ما نشيلش، بس نغير اقل تدخل ممكن واقل شيل ممكن. بالظبط. حتى احنا نقول من ديستراكتيف لريكونستراكتيف، يعني من جراحات تدميريه لجراحات اعاده بناء بالظبط، تصليح يعني. بنغير شكل البلعوم. في الحاله دي لا ما بترجعش. الا بقى لو العين بقى تخن تاني، جات له نفس المشاكل، جات له مشاكل في المعده. هي برضه الموضوع في ايده شويه يعني. طبعا. اتمنى يا دكتور ان مستقبل العمليات الجراحيه للتخلص من الشخير يحصل فيه تقدم بسرعه، والناس كلها تنام من غير اصوات مزعجه. بشكرك جدا على وجودك معانا النهارده، شرفتنا واضفت لينا معلومات مميزه وجديده. بعد الفاصل هيكون معانا دكتوره ياسمين سعد، استاذ مساعد الجهاز الهضمي والكبد واستشاريه التغذيه العلاجيه في مطبخ الحكيم، اللي هدفنا منه مساعدتكم في الحفاظ على صحتكم باساليب التغذيه الصحيه السليمه. استنوني بعد الفاصل عشان تشوفوا الدكتوره ياسمين محضره لنا ايه النهارده.